جبت لبس العيد؟ انت دخلت فيها ولا يهمك ولا يهمك. جبت لبس العيد؟ بتوع ايه؟ عيد لاصحابي. طب ثانيه واحده، يبقى على جنب هنا بعد اذنك. طب انت ليه ما جبتش لبس العيد؟ مش عارف بتوع ده، مش عارف بتوع اكل عيش. يا عم احنا كلنا بتوع اكل عيش. انت بقى عشان ما جبتش لبس العيد انت كسبت معانا النهارده طقم العيد. هو معاه شغل. معاك شغل؟ طب تعالى يا عم مش هناخد نلاقي طقمك وامشي على طول يعني. مش عامل حسابه والله الكلام. معاك شغل ولا بتشتغلني ولا انت والله خايف عايز مننا ولا أوصل. بتشتغلني؟ لا معاك اوردر اهو. طب ايه يا عم، طب انزل خد. طب بص انا هستناك ولا اصور مع حد غيرك؟ بس قسما بالله انت كسبت معانا النهارده طقم العيد. انت بتتكلم بجد يعني؟ والله بتكلم بجد. قدامك قد ايه بالظبط؟ 10 دقايق. 10 دقايق. 10 دقايق ومستنيك والله كسبت طقم العيد. خلاص والله ماشي. ماشي؟ ماشي. اهو هناك اهو. ايه يا ريس؟ بس انا عايز اعرف بس بمناسبه عشان انت راجل جدع وشايف شغلك كسبت معانا النهارده لبس العيد. تعالى يلا ماشي نجرب. خش تقيس تشوف. ايه؟ خش يا باشا. لسه ماشي. بس خلي بالك من المايك ها. الله ينور. حلو. لا بسم الله ما شاء الله بجد. كله تمام قسما بالله. اتفضل يا باشا. يا استاذ احمد دي هديه مقدمه من محل بتشكى في احمد ماهر قدام سداد الكرشوم. تمام.